سلام تخاتلت مدب تارين انترتينمنت كميل لكم انا لك اغزابير مسجن بدعم سلامين نسخاتكم ونبذل لكم تلانكم بزح ترفي ولا لي نايل معت مدبي كم ذاك المتري وازل لكم بازدي زحزن فيديو ايمتكم زلكم مالتيو كبرات حواتي اب عرب هاجر كنبر كلنا طعمنا متشينا ወይ ከዓ ጥዑም ይዛረውና ማለት አይኮነን ነገር ግን ንኩሉ ውሕድ ጠቢልና ንኩሉ ክእል ለቢልና ስለነበር ዘለና እዩ ኢንወይ ዝሓውና ዓረብ ቀቲሉ ተታሒዘው ይድ ቁጥጥር ውዒልሎ ካውዚ መሐረና እና ኩራት ቤተሰብ ናፍ መደብ ቅድመ መሕላፈይ ቤተሰብ ይዞንኩም አዝየ ዘመስግነኩም አቱም ቤተሰብ ይዞንኩም ከዓ ዘይኮንኩም ከዓ ሰብስክራይብ በመጋር ቤተሰብ ይኩኑ ማለት እዩ እና እስኪ መጀመሪያ ሓደ መልእክት ዘመሐላለፍ ሐዋትና አለው ከስማዕኩሞ አይቶ ቃልዓት ተሐዘላ ቪዲዮ እንግዲህ አረቡን የገደለ ሰው ይሄ ነው ማለት ነው። ባካችሁን ጂዛን ጂዳ መካ ሪያድ ያላችሁ ምናምን በጣም ራሳችሁን ጠብቁ። እውነቴን ነው የምላችሁ ኃይለኛ ተፍተሽኝ ያለው እና ሽር በማድረግ ኮፕሊንግ ሪፖስት በማድረግ ብዙዎቹ ጋር እንዲደርስ አድርጉ። ገዳዩም ይሄ ነው እዚህ ጋር የምታዩት ነው። እና ባካችሁ ራሳችሁን ጠብቁ። እውነቴን ነው የምላችሁ በቃ የተለየ ነው ዘንድሮ ደግሞ በረራ ምናምን የለም። እና ሼር አድርጉት አንድ ሰው እንኳን ቢድን እናንተ ሼር አድርጋችሁ በጣም አሪፍ ነው። በጣም ኃይለኛ ተፍተሽኝ ያለው አመሰግናችኋለሁ። ሼር አድርጉት እሺ። ለወንድሞቻችን እንዲድኑ ነው እንጂ ሌላ ነገር አይደለም። እናንተ ሼር ብታደርጉ ባታደርጉ ምን ደንታ የለኝም። ግን በየቦታው በየጫካ በየእንትን ውስጥ ያሉት ቤት ውስጥ እንዳይተኙ ሼር አድርጉላችሁ። كورات حواتي إذا عرب قتيلو زلو قلعة زي إيلو زقلعة بوسيتوت مالي بتعم خبري حقيقة يا بتعمي أنا فرح وتانيحة إن من تايتي لكمني نقريه بفوتو بعنا نحر أوتينا لهم كينا هذا يالو أدراشة متياغلو قلتات يلوم بزخونة سكرخو آيات أقمر لو منيو نحنا دمو كم حاونا متأن نقريه حما أقات يميل كم الزراونا هالوسي فوتو أمتي خامل التافن تايمتو ያው ንخركብ ገይሮም ለው ማለት ይተረኺው ለባይዘው ይተታሒዝለው ኢንወይ ኩራት حواتي بعرب هاجر كنبر كلنا هم تسولكم طعيمنا ويم لازقوم طعمي ወይ ክፎ ይገውሪ ማለት አይኮነን ነገር ግን ሁሉ ሲዒርካ ያው ብዛዕባ ዓላማኻ መስኻዕ ይኸውን ዘለዎ ጻዕራኻ ማለት እዩ ንኩሉ ትዕግስቲ ሓትትዩ ያው መስሓሓተዮም ሕማቅ እዮም ልገውሩ ብጣዕሚ እዮም ዘናድኻ ዝሕርቑኻ ዓረብ ግን ንኩሉ ተጻዊርካሲ ዓላማኻ አቦትኡ ንምብጻሕ እዩ ክንቃለዝ ዘለና እምበር እንድሕር ዳይድና ናውዚኦም ምስዳድ በጽሕናሲ ታይዋጋለውሞ ይሄው አው ስዑድ መቸም ተሰረካ ኢድካ ተቆረጽ ሰው ተቀቲልካ ለተቀተለ ይዝብል ዝሕጊ ስለዚህ ዝሓውና እዚ ስንታይ ከም ዝገብርዎ አይፍለጥን ከቪዲዮ እስኪ ናይ ሓንቲ ሓፍትና ኒኦ ናይ ብራ ሓፍትና ለስኪ ንስምዐዮ ታሪካ ስሑት መዓልቲ ይሰውረና ጎይታይ ማዕሪ ኩልኻቶም ኣብ ስደትና ኻቶም በተለይ ዓረብ ሃገር ጓልኻቶም ወዳትኩም ማለት እዩ ካስሑት መዓልቲ ይሰውርካቶም አምላክ ምሳኹም ይኾን ክብል ይፈታ አነ ለዓሊ ማለት እዩ ምክንያቱ እዚ ናይ ለማዓት ዝረኽቦ ቆልዓ ብጣዕሚ አነ ለዓሊ ሓዚነ ማለት እዩ ሓደ ሰብ ብጣዕሚ ኣብዚ ከዚ ትርየት ኣለኻ በየታይ ስሙሲ ጎ እንኳ ዓሰይ ልብልኒዮ ጎ ኸዓ ገለ ልብልኒዮ ኮይኑ ግን ብትበለ ግን ልበፅሐ በፂሕዎኒዮ ኣሕና ግን ንመሃረለ ይግብአና ብጣዕሚ እዮም ልሕርቕኻ ብርግፅ ዓድ መዳብ ድንሰርሕ ይኹን أو قالن تسرحي تخون أحواتي له مالتي بدعم يوم لأن ندخل سمعت هؤلاء يوم جور خنا من قصير يوم لبلخا شجرة خامالتي جين تتنققوا نزعد حق حمقيو ستقتل خا نايم جرشها مخانو فلوتيكم بيز خاتن تتنققة بدعم يوم لأن ندخل أو كلنا نهيو مالت خزي لي لخونا نقر لي جوردو حمز قالتها تلتو لحواتي بزحتنا يركم لي تنكفي لبهال لخونا جن إيه خاتم آيت الخيوم بصريت الخيوم نادي عد زحق لا فلت خاتن قال خاتن دنا خاتن أقوالتنا إن خاتن دام يكون آمن يوم لك بترحب عد عرب التصر حدنا أقوال خن ود خنس بيزا خم تتنقعوا حدا بحرنيا تتلنا خاتم ودت من بيت فلت بس عرض واقع تفوليهم ولا ندح معلت خاف ناسي حمزة بالخيوم له ودي قول موتنه ويدا في خيوم لموتنه يوم جينا شعته بمن سنتي بهال بتي مسؤول مرة بتلخي نايو يجلب بهال سلازم كل خاتم كاسوحت معلتي يصورنا قويتها معاري بطعمي لحزنة كأن له علي بطعمي قالت بتسمو خان خاصي حرحرة قد تحزين خانا مانية كورات حواتي وسحت معلتي أي توعلنا يزبهال كم تولا زلا برحفتنا لإنجري كم عرب زنادد كم لك عرب زنادد يلن كم آتوم تقست خزفتاتني يلن نقرقن بقى نحنا سلازخونا زمت أنا يوم ويز ولا ناخن قبر لهم كن كإلا لنا ويوم دمو عدومينا قريفنا لهم كن كيد زلنا مالتي أيقونا نغني هو سوق أتيل كمالته وزعدو زي خلاص ميتكال خاولوه
سوقت إلك يكون تنعي الكلام ويكوري خلهم لدقومسي كما يجورنا تاي زارونا متشم كلها نفلط أنا قريب في الله أب عرب سرح حواتي مالتيو إننا كورات حواتي إنجريه نايز حونا أجات يملو كابه زند حرمو نخي أجات متشم أو زميدياتات نخن مهار اللي لنا نجاراتي متأمو جديدنا لو كم نجارينا ندفع لو كم نجاراتنا ندفع فأزلنا إنه يجن كل نجار إجزاير عقلي هذا إجزاير بسلام نعدنا يملسنا نبر ندعي أبيد عراتي خمالت خلاص ما يتكلم مالت ينبر سوق قتيلك مني مقصدك قتيلك لما يكون انت نعيلك وفتط إلك تم يتكلم كم عينة تجباري جورنا عنا نفلت أنا قريبا يزوي كلها ناس اللي نفلت أو زلنا نبدأ جزل سبنا زي فلطينا نجار زلنا برا وزلهم كلهم نفلت وياهم أنا قرجن ياونا فلتنا نفتو مخاني نايس حط معلتي حمق معلت وعيلو زحونا انقديه أو زي هيوت قتيلك هيوت حليف كمالت ياو يدك على خنا بسماي سديدك على خمالتيو إذا حاونا خا انقديه بسوشيال ميديا وعوي عمدي وقال جيرم دي نخت حاز جيرم ونيو إجزاير أملاخ مواز يفطرلو انقديه ما تشمل خنا نجار خي جورا خمس خجبر أيك إلنديو جن له خنا نجار جيرم خلومه بالدرك ختم اللي سأله كمالت جن أيقونين مكنياتهم أبي اللي خن تاي جبر على لهم اسمنا على خيل كام حساسي أجد داسيو كم تزنادنا كم تزحرقنا كم تخفق زجورنا دعمو قدم ودينا يمهلنا بعدهم قدم ودينا يمهلنا نجرجن أنا زمت أن أنت أيوم تخجبري لي أمت أنا وزعديلنا بسنا سرعة حاسبنا كنوسنا زجبنا نجارات كنوسنا علنا مالتي anyway هذي كم زخ جبر نيروا زي كم زخ تجبر نيروا خمس زخ تقول نيروا زول قالت أو هذي أو كفيل كاتحاس ونسخ ينبر أفتسعت نسخ حرقها خلوا توسنا وساني خليو هذا زحونا حف كفيلو تطويلو زي ورادر كي مسلكم نجرجن بقى خلاص سيطان وختا يسرحوا دفافيو أو زي وعلو عيلو ولو مالتيو بايزوي جين أو ساعته زي أو كله بوتا زلهم حبشة أو رياض يخون أو دحريت يخون أو أبها يخون أو جبل زلهم يخون كنت أسوي كل بوتا زلهم عارف أكل مويتو سلان كونا مالت زبتيو كفتو شيء يوم كالي خلي نجر خجور يوم حبشة يوسأخو يوم وبزح نجر خجور يوم انجلي تسفت شمرين تسجور جرامدين عورخي ومولو جن بو خبيك عيل ناسي شلل كنا بليه بلنا نفسنا خنحل خنكئلال لنا مالتيو كورات حواتي انجلي أبزل لخمون وصوم حلو أو هذه ساعات تأثير كان عد خات خدلو من قد ما هاللي يعني رسوكوا منهم تجري ولي نجرجن تري ولهم أفتعد لحم فش أي تعي من قستها لينا أي تعي سدة نياتات كوينا سنة سرعة جرنا قداي سدتنا نجبر كوينا كوتا بكل نجر توزعنا هنا زلنا أفتعدوا نحن كركري بلوالو أو زيون بعلنا نحن آخر لنا أو كل سلام نسأل لنا بعلنا هنا مالتي النحواتي معري ببزلخمو بعلتخم تتنقعو ميتهم يكون انت نعتواهيلم ويلخونا نجر تواهيلمون نايم بارنا تسفاسي تازنا أساتيا منهم كي جورنا يوم منهم كي بدلنا يوم كمان حبش عدم يوصو يلم أوز حالة فريقهم ومهم أبايك جدو كله كل يوص أنا ولو بزح نجارات يوم ناجورنا يوم بزح حتى حبشات يوم حيزو يوم مالتيو إننا أيكون نزي رخيوم ببعدون أي قمتونان أحواتي معاري أوزل لخمو بتنقاقي بتعجستي نقول لنا جربك بعلهم تتنقعوا ما كم تعجستي خلوا كأي جورة خان اليوم تعجست خان اليوم زودو نجرجن كأوهن حلف سلا زي نخل معنا نهيوتنا تنقاقي كنجبر كنكيل علنا إيدكاتا سرد كاويو إيدكاتا سحاو كاويو أو كل يوم زي الساقيخة نجرجن من ممكن جبر سلا زي نخل أحواتي معاري لوم يخون صباح كنا مهارة اللي يزلنا فيديوهات يسرح زلو خنا مهارة اللي يزلنا تعجز خنجبر يزلنا مهارة توهي لما وصروح فيديوهات من ولا حدث وكان مهارينا زي نري نجرجن صباح نجوزة تعسنا واي أي يزبل أين وعلنا أين ولدنا ولاد خالي إن ده تصبي مس خعوم عرنا فقطو أو زهم زخجات ما نخلو بتعمل خبيدي مو تنكعي نجاري يخلوكم زد الخورات حواتي نايلو أنت مدى بيزي أتمثل نيرا بخلي فيديو خاصة عن الرخب سسنايو أبزل لخمو باي باي